بسم الله وولد ومنفس قدس هادو أملاك أمين سلام سلام سدرالو لإግዚአብሔር كما يتوعلو كما يتمسي بزلهم هو سلام يمني لكم كم تانا سلام زلكم ودمو سلام كتهلو بعد تملو تسبعين لو ما أنتي قاش حيزلكم متسير زلهو كبرت حافتنا صارك أنيا منفساوي حتى ملسن حيزلكم متسير له شير سبسكرايب ناقولكم من خطبارات عنا دمو بعد تملو تسبعين اسكي ناو قاش أنا خبلكم صارك أنيا اللي خدا أول خلومي كما يوعدكي زي المسكين حنا لخي مسجانا خبزحي ولا اللي اسكين لما عنتي يو حتى الملسن حيزنا خمس غيرونا نتخططلتنا إن اللي هو مسكني حيسك سلام تخي أقدم اللي كان حفتي زي المسكين سلخوا لنا جا يعني اللي كبرت حفتنا كم فقد أملاككم وكذا زي أملاك حق زنا الشني بسم سلاسي بس ما ولد منفس قدوس هاد وأملاك أمين حتنا ناي علتاوي ناي أبوناتك لهيمانتيو قدامي تحتي أبوناتك لهيمانات أبو من أدي من يبهلو الشني أبونا أبوم سجازاب أديهم كا إجزاري بحالا حكي قال هوت قال سناي قال بركة يسمعنا ملو مرسي أبوهم تجازاو أديهم دما سيهاريا يبهلو كالي تحتي تاركانينا واقيا أونا تكل هيمانز مع استتانيسهم الشيء أونا تكل هيمانات مجال إنسان أربعة تتانيسهم قال هوت قال سناي قال بركة يسمعنا أونا تكل هيمانات مع استتانيسهم زول مجاويت عسران أربعة تتانيسهم قال هوت يسمعنا ساسيت عتي نواقيا تاركان حفتي أونا تكل هيمانات نقول لدو زي ما لدوم ملاك من يبهال أونا تكل هيمانات نقول لدو سي زي ما للزنوري ملاكسي من يبهال قال هوت يسمعنا زوجي زحلقي قدس ميكائيل قال هوت قال سناي قال بركة يسمعنا ملء مرسي ليك ملعبتو قدس ميكائيل راوعي تحتينا باقي صدقاني أبونا تكل هيمانات معاز تولدهم الشيء سجل حلقي ديس حتى حساس إسرار واحدة قال هوت قال سناي قال بركة يسمعنا تحساس عسران أربعة تولدهم مالتي حمشي تحتي صدقاني أبونا تكل هيمانات أبي تولدهم قال تسمعنا زوجي الحلقي أب سمن أب سمن شواء بلغات العلش تبان عند تولده بحكي قال هوت قال سناي قال بركة يسمعنا أب سمين شوا بلغة سلاش تولده شرشيت حتى أونا تكل هيمانات نايمة جمري اسمه من يبهال قال تسمعنا نبي جمري اسمه في الساعة زين بهال نايت ترجم خاء نايت يون حابوس دستا تبلا كمالتيو قال هوت قال سناي قال بركة يسمعنا في الساعة يعني يبهالون يرم ترجم دما نايت يون حابوس دستا تعدلتي مالتيو قال هوت يسمعنا شاعيتي أونا تكل هيمانات كاب قلعوم أتحيزو إنها تجلس مالت بحلم زي كونه برأي بأكل زرد أم زنارة ملعك من يبهال زرود أم زنارة زراد أم زنارة قال تسمعنا ذيك ملاختك الاسم قال هوت قال سناي قال بركة يسمعنا ذيك ملاختو قدس ميكائيل يراد أم نيرو مالتيو شامني تحتي أونا تكل هيمانات ما أرجع ديقنا من سيموم قال تسمعنا الشني كف عدم لخ أبونا كيرلس قال هوت قال سناي قال بركة يسمعنا أونا كيرلس يبهلو تشي تحتو تكل هيمانات مالت انتي مالتيو الشيء تكل هيمانات مالت تكل عب تكل ولد تكل كسكدوس مالتيو قال هوت قال سناي قال بركة يسمعنا تكل عب تكل ولد تكل منفس قدوس مالتيو عسري تحتي أونا تكل هيمانات أب إن حد مزمور كن دي يسوقدون يرم أونا تكل هيمانات أب نن حد مزمور كن دي يسوقدون يرم يعني وتسمعنا بركة محضرنا عسرت يسوقدون يرم
ቃል ህይወት ቃል ሰናይ ቃል በረከት ይስማዕና አብነን ሕድሕድ መዝሙር 10 ይሰግዱ ነይሮም አቡነ ተክለ ሃይማኖት 10 ሓደ ሕተይ አቡነ ተክለ ሃይማኖት 6 ናይ ጸጋ ክንፊ ኣብ ምንታይ ገዳም ተዓዲሎም 6 ናይ ክንፊ ቃል ይስማዕና ጸጋዩ ዝሐልኸ ኣብ ደብረ ዳሞ ቃል ህይወት ቃል ሰናይ ቃል በረከት ይስማዕና ኣብ ደብረ ዳሞ 12 ሕቶ አቡነ ተክለ ሃይማኖት ጎይታ እንታይ ዝብል ቃል ኪዳን ኣትሎም እሺ ስምካ ዝጸውዐ በዓልካ ዝገበረ ብጸሎትካ ዝኣመነ ኢሉ ቃል ኪዳን ኣትሎም ቃል ህይወት ቃል ሰናይ ቃል በረከት ይስማዕና ስምካ ዝጸውዐ በዓልካ ዝገበረ ብጸሎትካ ዝኣመነን ኢሉ ቃል ኪዳን ኣትሎም 13 ሕቶ አቡነ ተክለ ሃይማኖት ናብ አህዛብ ዘለውዎ እናኸዱ ቃል ወንጌል እናስተምሃሩ ንብዙሕ ሰብ ብስም አብን ብስም ወልድን ብስም መንፈስ ቅዱስን የጥምቁ ነበሩ ሓቂ ወይ ሓሶት መልሱ ሓቂ ቃል ህይወት ቃል ሰናይ ቃል በረከት ይስማዕና መልሲ ሓቂ 14 ሕቶ አቡነ ተክለ ሃይማኖት ቆይሞም ብሓንቲ እግሮም ንክንደይ ዓመት ጸልዮም ንበረከተ ምሕደረና ን7 ዓመት ቃል ህይወት ቃል ሰናይ ቃል በረከት ይስማዕና ን7 ዓመት ብሓንቲ እግሮም ጸልዮም 15 ሕቶ አቡነ ተክለ ሃይማኖት መዓዝ ይምገቡ ነይሮም ምግቦም ከ እንታይ ይምገቡ ነይሮም እሺ ሰንበት ከሰንበተ ክርስቲያን ቆጽሊ ይምገቡ ነይሮም ካ ቃል ህይወት ቃል ሰናይ ቃል በረከት ይስማዕና ሰንበት ይምገቡ ነይሮም ምግቦም ከዓ እንታይ ነይሩ ቆጽላ መጽሊ ይምገቡ ነይሮም ማለት እዩ አቡነ ተክለ ዓመበል 16 አቡነ ተክለ ሃይማኖት ኣብ ደብረ ዳሞ ክንደይ ዓመት ተቐሚጦም ኣብ ደብረ ዳሞ ሲ ክንደይ ዓመት ተቐሚጦም ኦኬ እሺ ዳ12 ዓመት ቃል ህይወት ቃል ሰናይ ቃል በረከት ይስማዕና 12 ዓመት ተቐሚጦም ወስፋት ለእግዚአብሔር ወለወላዲት ድንግል ወለመስቀል ክቡር ዘንጠውጠውናየ በአፈ ጅጓል መላእክት ይተአርመና